الله معكم أحبائي. في خضم واحدة من أصعب مراحل الحرب، اتخذ زيلينسكي قرارا قد يكون من أكثر قراراته إثارة للجدل منذ بداية الحرب: إقالة وزير الدفاع ميخايلو فيودوروف بعد 6 أشهر فقط من توليه المنصب. لكن السؤال الحقيقي ليس لماذا تمت الإقالة، بل ماذا تكشف هذه الإقالة عن الوضع داخل القيادة الأوكرانية، وهل تعكس خلافات عميقة قد تؤثر على مسار الحرب. دعونا نتحدث. في البداية يجب أن نعرف أن فيدوروف لم يكن وزير دفاع تقليدي. الرجل جاء من قطاع التكنولوجيا، وكان وزير التحول الرقمي قبل انتقاله إلى وزارة الدفاع. ولم يكن جنرالا أو قائدا عسكريا، بل كان يمثل جيلا جديدا من السياسيين الذين اعتبروا أن الحروب الحديثة تحسم بالتكنولوجيا والذكاء الاصطناعي والطائرات المسيرة وسرعة اتخاذ القرار، وليس فقط بعدد الدبابات والمدافع. ولهذا السبب عندما عين وزيرا للدفاع كان الهدف واضحا: تحويل الجيش الأوكراني من جيش يعتمد على الأساليب التقليدية إلى جيش يعتمد على التكنولوجيا والإنتاج المحلي للمسيرات والأنظمة غير المأهولة. وخلال أشهر قليلة يعتبر البعض أنه حقق بعض النتائج المهمة، حيث عمل على إصلاح منظومة المشتريات العسكرية التي كانت تعاني من بعض فضائح الفساد، ووسع برامج تصنيع المسيرات. هو يعتبرونه من دفع باتجاه ضرب الداخل الروسي باستخدام الطائرة بدون طيار بطرق معينة، عمل على الأمر، وأدخل أنظمة تقييم للأداء بعد كل هجوم روسي بهدف استخراج الدروس وتحسين الأداء العسكري باستمرار. كل ذلك جعل الكثيرين في بعض الدول الذين يكون قول يتابعون الوضع والمختصين في أوكرانيا ينظرون إليه باعتباره وزير المستقبل. لكن كما يقولون، المشكلة أن النجاح الإداري لا يعني دائما النجاح السياسي. أول أزمة واجهها فيدوروف كانت مع القيادة العسكرية. فسيرسكي القائد العام للقوات المسلحة الأوكرانية ينتمي إلى المدرسة العسكرية التقليدية، بينما كان فيدوروف يريد إعادة هيكلة الكثير من آليات العمل داخل الجيش. وهنا بدأ الصدام، لأن العلاقة بين السياسيين والعسكريين في زمن الحرب دائما ما تكون متوترة. القيادة العسكرية تريد حرية اتخاذ القرار، أما القيادة السياسية فتريد فرض إصلاحات وضبط الإنفاق وإعادة تنظيم المؤسسات. ومع مرور الوقت تحول الخلاف الإداري إلى صراع نفوذ داخل مؤسسات الدولة. حتى التقارير الأوكرانية نفسها تحدثت عن اجتماعات متوترة بين الطرفين، وعن رفض كبار الجنرالات لبعض مشاريع الإصلاح التي اقترحها الوزير. لكن هل كان هذا وحده سبب الإقالة؟ على ما يبدو لا. السبب الأهم كان يتعلق بالتعبئة العسكرية. اليوم أوكرانيا تواجه مشكلة أكبر من نقص السلاح، إنها نقص الجنود. وروسيا تملك عددا أكبر من السكان وتستطيع تعويض خسائرها البشرية بوتيرة أعلى. أما أوكرانيا فتواجه صعوبة متزايدة في استدعاء مجندين جدد. يعتبرون أن هناك مئات آلاف ممن تهربوا من الخدمة، وهناك إرهاق واضح داخل المجتمع بعد أكثر من 4 سنين من الحرب. هنا الوزير حاول معالجة الأزمة عبر إصلاحات تمنح الجنود رواتب أعلى وتسمح بمشاركة متطوعين أجانب بشكل أوسع، وتقدم تسهيلات للراغبين في العودة إلى الخدمة. لكن النتائج كانت محدودة، ولم تتغير أرقام التعبئة بالشكل الذي كانت تنتظره القيادة السياسية. ومن وجهة نظر زيلينسكي فإن الحرب اليوم أصبحت سباق استنزاف، وأي مسؤول يفشل في حل أزمة التجنيد سيصبح موضع مساءلة. لكن هنا نصل إلى نقطة مهمة جدا: هل كان فيدوروف مسؤولا فعلا عن فشل التعبئة، أم أن الأزمة أكبر من أي وزير؟ الحقيقة أن معظم الخبراء العسكريين هناك إجماع يميلون الرأي الثاني، لأن أزمة التعبئة ليست أزمة إدارية فقط، بل أزمة اجتماعية واقتصادية وسياسية. فكلما طال أمد الحرب أصبح إقناع المواطنين بالذهاب إلى الجبهة أكثر صعوبة. وهذه ليست مشكلة أوكرانية فقط، بل واجهتها معظم الدول التي خاضت حروب استنزاف طويلة. كما بإمكانكم مراقبة الأمر. وبالتالي تغيير وزير لا يعني بالضرورة حل المشكلة. وهناك أيضا بعد سياسي مهم. فيودوروف كان من أقرب المقربين إلى زيلينسكي منذ حملة انتخابات عام 2019، لكن خلال الأسابيع الأخيرة بدأ يختفي من المشهد. لم يرافق زيلينسكي لقمة الناتو، ولم يحضر اجتماعات مهمة مع الحلفاء.
وهذا غالبا ما يكون مؤشرا على تراجع الثقة داخل الدائرة الخاصة بزيلينسكي. وطبعا عندما يفقد المسؤول ثقتين قيادته يصبح بقاؤه في منصبه مسألة وقت فقط. أما على المستوى العسكري فالسؤال الأهم هو: هل ستؤثر الإقالة على أداء الجيش؟ على المدى القصير ربما لا، لأن العمليات العسكرية يقودها الجيش وليس وزير الدفاع. لكن على المدى المتوسط قد تكون هناك آثار مهمة. فالكثير من مشاريع تطوير المسيرات والإنتاج العسكري المحلي كانت مرتبطة مباشرة بشخص الوزير وفريق عمله. وأي تغيير في القيادة قد يؤدي إلى تباطؤ تنفيذ هذه البرامج ولو بشكل مؤقت. وبالتالي إن تغيير وزير الدفاع أثناء استمرار العمليات القتالية يحمل دائما يمكن قول آثارا معينة تتعلق باستقرار المؤسسة العسكرية. ومن جهة أخرى قد يكون زيلينسكي يسعى إلى هدف مختلف تماما. ربما يريد إنهاء حالة الصراع بين القيادة السياسية والقيادة العسكرية. فكما قلنا في زمن الحرب يعتبر الانسجام داخل هرم القيادة أهم أحيانا من وجود وزير إصلاحي يثير الخلافات. وبمعنى آخر ربما فضل زيلينسكي وحدة القيادة على استمرار مشروع الإصلاح. لكن يبقى هناك سؤال لا يمكن تجاهله: روسيا تواصل التقدم على عدة جبهات، الضغط في مناطق مختلفة، وأوكرانيا اليوم تحتاج إلى زيادة إنتاج السلاح وتسريع وصول المساعدات وحل أزمة نقص الأفراد. فإذا لم تتمكن الحكومة الجديدة من تحقيق نتائج أفضل خلال الأشهر المقبلة فقد تتحول إقالة وزير الدفاع إلى قرار سينظر إليه باعتباره محاولة البحث عن كبش فداء وليس معالجة حقيقية للمشكلة. ولهذا فإن أهمية هذا القرار لا تكمن في اسم الوزير الذي غادر، بل فيما إذا كان خليفته سيتمكن من تحقيق ما عجزت عنه الحكومة خلال السنوات الماضية. يعني أسئلة كثيرة، ولكن هناك زاوية أخرى أيضا قد تكون أكثر أهمية، وهي أن ما نشهده اليوم ليس مجرد تغيير وزير دفاع، بل قد يكون بداية إعادة توزيع لمراكز القوة داخل أوكرانيا. يعني منذ بداية الحرب كانت مقاولة السلطة في كييف تقوم على ثلاثة أركان رئيسية: زيلينسكي، القيادة العسكرية، وفريق الإصلاح المدني الذي كان يمثل في ظروف أحد أبرز رموزه كما يعتبرون. وخلال السنوات الماضية كان هناك توازن بين هذه الأطراف، لكن مع استمرار الحرب يبدو أن هذا التوازن بدأ يتغير. اليوم أصبحت القيادة العسكرية تتمتع بنفوذ أكبر بكثير مما كانت عليه في بداية الحرب، لأن القرارات الميدانية أصبحت تؤثر مباشرة على بقايا أوكرانيا. وأي خلاف مع المؤسسة العسكرية قد ينعكس فورا على الجبهة. لذلك قد يكون زيلينسكي توصل إلى قناعة بأن الحفاظ على وحدة القيادة أهم من الاستمرار في مشروع الإصلاح الذي كان يقوده فيدوروف كما يعتبرون. لكن هذا القرار يحمل أيضا آثاره. يبقى علينا أن ننتظر، ويبقى السؤال: هل كان فيدوروف ضحية لفشل إصلاحاته أم ضحية للصراع بين السياسيين والعسكريين؟ أسئلة كثيرة. وهل كان تغييره صورة فرضتها ظروف الحرب، أو أنه مجرد محاولة لتحميل شخص واحد مسؤولية مشاكل أعمق بكثير، مثل نقص القوى البشرية في أوكرانيا وتأخر المساعدات والضغوط الاقتصادية التي تعاني منها البلاد؟ يا أحبائي، ما رأيكم أنتم؟ أتمنى من حضرتكم مشاركة آرائكم في التعليقات، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.